أنا ضد القرار تبع تنظيم لباس البحر. البنت حرة تلبس يلي بدها طالما ما عم تأذي حدا. بعرف إنك عم تحكي عن الحرية، وهاد حق مشروع، بس الحرية إلها حدود، خاصة لما نكون بمكان عام فيه ناس بأعمار مختلفة وعقليات متنوعة. بس ليش بدهم يتحكموا بلبسنا؟ ما كل واحد حر بجسمه؟ مو الموضوع تحكم، الموضوع احترام. مثل ما أنت ما بتقبلي حدا يفرض عليك شي، كمان المجتمع له خصوصيات لازم نراعيها. يعني تخيلي حدا يلبس شي غير لائق قدام عيلتك أو أطفال، بتقبلي هيك؟ يعني بصراحة لا، بس هي حرية شخصية. حرية الفرد بتوقف لما تبدأ حرية الآخرين. نحن بمجتمع له عادات، وما في دولة ما بتحط قوانين بتنظم اللباس بمرافقها العامة. حتى بأوروبا في شواطئ مخصصة وممنوعات. يعني قصدك إنه القرار مو تقييد بل تنظيم. بالضبط، ما حدا قال لازم المرأة تتحجب بالبحر، بس يكون اللباس محتشم ضمن المعقول. مو الكل متقبل الانفتاح الزايد، وهون بيلعب دور الدولة بالحفاظ على التوازن. يعني لما فكرت فيها هيك عندك وجهة نظر، يمكن كنت عم شوف الأمور من زاويتي بس. والنقاش الحلو بيخلينا نفهم بعض.